وبركاته. معاكم أخصائية تخاطب بسمة حسين. النهاردة هنتكلم عن أحلى فئة، عن فئة أنا بعشقها وبحبها جدا وقريبين من قلبي، وهم أطفال متلازمة داون سيندروم، أو زي ما بيقولوا عليهم أطفال الداون. هنعرف في حلقة النهاردة إيه الأسباب اللي ممكن تخلي الأم تنجب طفل عنده متلازمة داون سيندروم، وكمان إزاي تعرف الأعراض أو الصفات اللي موجودة في طفلها وبالتالي تقدر تكتشف إن هو بيعاني من متلازمة داون سيندروم، وكمان هنعرف العلاج. تابعوا معايا الحلقة للآخر. هنبدأ موضوع الحلقة النهاردة بأسباب متلازمة سيندروم. أول حاجة عمر الأم. لو الأم عمرها أكبر من 40 سنة بتخلي فرصة أن الطفل يتولد عنده متلازمة سيندروم بتكون عالية. كمان إن الأم ممكن تتخبط خبطة شديدة تؤثر برضو على الجنين. في كمان ان الام اثناء الحمل ممكن بتاخد ادويه، او زي مثلا ادويه الضغط او ادويه الصداع، او يعني في ادويه معينه ممكن تاثر جدا لو مش تحت اشراف الطبيب، ممكن تاثر جدا على طفلها وفعلا تخلي نسبه الاصابه عاليه. تاني سبب طبعا وهي ان الام تكون مدخنه. تدخين الام بيأثر كتير على الطفل او على الجنين. ممكن الطفل يكون معافى تماما وكويس، وبسبب تدخين الام او تناولها للكحوليات يبدأ الطفل يظهر عنده مشاكل كتير جدا. وثالث سبب وهو ان الام فترة الحمل في مشاكل حصلت، يعني ممكن تكون هي الام اتصابت بحمى، ارتفعت درجة حرارتها جدا، عدت 40. طبعا بتأثر على الطفل جدا. ولو الأم تعرضت لأشعة زي أشعة الرنين والأشعات اللي بتكون خطر على الجنين بتوصل له، ممكن تأثر على جنينها. كمان إن الأم أثناء فترة الحمل ممكن تكون رافضة الحمل نفسه، فنفسية الأم والمشاكل الأسرية ممكن بتخلي الأم تحت ضغط عصبي شديد بيوصل للجنين، فبتأثر برضو على الجنين. بجانب العامل الوراثي أو جواز القرايب، دي من السبب الأساسي والأول لأن الأسرة ممكن يكون عندها طفل داون سيندروم. فطبعا جواز القرايب هو مشكلة كبيرة جدا، ما ينفعش خالص، والمفروض نبقى عارفين كويس ان جواز القرايب بيسبب مشاكل كتير جدا في الأطفال. وخصوصا كمان ان ممكن يجي يقولك ايه ليه، طب ما كل متجوز قرايبه والدنيا كويسة ومفيش اي مشاكل خالص عند الأطفال. لا، ما هو ممكن ما تظهرش المشكلة في الطفل الأول، ما تظهرش في الطفل التاني، بس أكيد بتظهر في التالت، بتظهر في الرابع، وفي أسر كتير بتظهر من أول طفل، وبتلاقي ان كل اطفالهم بنفس المشكله. فياريت نجتنب الموضوع ده تماما. في مشكله كمان اثناء الولاده. احنا خلصنا كده السبب قبل الولاده او فتره الحمل. كمان في اسباب اثناء الولاده، نقص الاكسجين. ممكن الطبيب وهو يمسك الطفل مثلا اللي هو بيخبطه على ظهره او كده، الطفل يقع، وقعه كبيره جديده جوه اوضه العمليات. يستخدموا كمان بعض الاطباء حاجه اسمها الملقاط او جهاز الشفط. مشكله جدا لو ان الدكتور استخدمه وبدا يعني ضغط على دماغ الطفل لسه بيكون المخ ضعيف جدا، وعظم مخه بيبقى لسه ضعيف وحتى لين، فممكن بيضغط على اجزاء معينه في المخ، طبعا بتعمل لها مثلا ضمور او بتعمل لها تشوه. دي اسباب اثناء الولاده. طيب نيجي اسباب بقى بعد الولاده. بعد الولاده ممكن الطفل يكون اتعرض لحمى او لدرجه حراره عاليه جدا. دي ممكن تسبب جدا الطفل يحصل له مشكله ويصاب بتاخر عقلي. لكن داون سيندروم، النقطة دي مهمة جدا ان انا عايزة اوضحها. الطفل الداون سيندروم هو بيتولد داون سيندروم، يعني بيتولد اصلا ملامح وشه وشكله بيكون داون سيندروم. لكن الإصابة بالتأخر العقلي ممكن الطفل يبقى مولود نورمال وشكله نورمال خالص، بس الإصابة بالحمى أو بدرجة حرارة عالية أو كده ممكن تعمله تأخر عقلي، مشكلة بالمخ، لكن هو كان مولود طبيعي. لكن اطفال الداون بيبقوا مولودين اصلا مع علامات الجسميه، وانا هقولها لك معايا وتابعي معايا لاخر الفيديو هقولها لك. بيبقى باين جدا وانت تقدري تكتشفيها منه اول ما بيتولد. ملامحهم جميله، والله جميله جدا، انا بحبها. انت ممكن تكتشفي الملامح دي من هو اول ما يتولد، وبتعرفي ان هو داون سيندروم. ولما بتروحي بتعملي تحليل الكروموسومات بتعرفي وبتتاكدي ان هو داون سيندروم. بناخد
23 كروموسوم من الأم و23 كروموسوم من الأب. يعني احنا بيبقى عندنا 46 كروموسوم، لكن أطفال الداون سندروم بيبقى عندهم 47 كروموسوم. بيبقى عندهم مشكلة في الكروموسوم رقم 21. ليه؟ ما بيكونش زوجين، احنا كل كروموسوم بيبقى فيه منه 2، هما بيبقى عندهم في الكروموسوم رقم 21 عندهم 3. فهي دي المشكلة اللي بتسبب الأعراض دي كلها، وكمان اختلاف النواحي الجسدية أو شكلهم عموما بيبقى مميز بسبب الاختلاف في الكروموسوم ده. طيب نيجي بقى دلوقتي برضو ازاي الأم تكتشف ان طفلها عنده متلازمة داون سندروم من خلال الصفات الجسدية. ودي حاجة انا هوصلك ان انت تقدري تكتشفيها بكل سهولة. اول حاجة طبعا ان الوش بيكون او الراس بتكون دائرية، بتلاقي وشهم مدور. تاني حاجة بنلاحظ ان كف الايد بيكون عريض وكمان يعني غليظ شوية، او يعني زي ما نقول مليان شوية، وكمان الاصابع بتبقى قصيرة. تالت حاجة بنلاقي اللسان بيبقى عريض وبيبقى خارج بره الفم، يعني انت دايما بتلاحظي ان لسانهم بره بقهم بسبب ان اللسان بيكون عريض وكبير. عشان كده بنعمل لهم تمارين بعد كده ازاي يتعودوا ان يقفلوا بقهم، عشان خاطر المنظر العام برضو يحصل فيه تعديل. كمان بنلاحظ ان عينيهم ضيقه ومسحوبه، وكمان بنلاحظ ان ممكن يكونوا عندهم اغلبهم في حول بسيط، وكمان بنلاحظ ان الشعر بيكون ناعم جدا. وكمان في كمان صفه بنلاحظها ان بيكون عندهم سن عاليه. كمان بنلاحظ ان عندهم مشاكل في العظام، ممكن يبقى عندهم لين عظام، عندهم هشاشة عظام، بيحتاجوا كمان لعلاج طبيعي لتعديل مشيتهم، بيمشوا بطريقة برضو صعبة شوية. في أطفال بتتأخر منهم في المشي والتسنين، ولما بتظهر الأسنان بنلاحظ تشوه في الأسنان، بتكون غير منتظمة في الفك خالص. فدي برضو ملاحظة ممكن تقدري تلاحظيها. كمان بتلاحظي ان الطفل عنده ان الرقبة بتكون طولها قصير، يعني بتلاقي الراس نفسها قريبة جدا من الجسد. كمان بنلاحظ ان القدم عند الطفل الداون سندروم، بنلاحظ ان القدم عنده بتكون برضو تخينة شوية، بتكون فيها خطوط. كمان من الناحية الصحية بنلاحظ ان الطفل يعني اول ما الام بقى تكتشف ان طفلها عنده داون سندروم، وكمان تروح تعمل التحاليل، لان لازم تعرف ابني في انهي نوع من انواع الداون. المتلازمه ليها 3 انواع، كل نوع بيختلف عن النوع التاني في درجه التحسن. يعني في نوع بيتحسن بسهوله جدا وبيكون طفل جميل جدا وبيوصل لمستويات عاليه جدا وممكن يتعلم وبيدخل الاولمبيات، لا بيبقى مستوى تاني خالص. فلازم نعمل تحليل كروموسومات عشان نقدر نحدد طفلي في انهي نوع من متلازمه داون. كمان خلاص دلوقتي احنا وصلنا لمرحله خلاص احنا عرفنا ان طفلي عنده متلازمة داون. ايه العلاج او ايه الاجراءات اللي المفروض اعملها؟ اول حاجة لازم تروحي لدكتور متخصص في القلب، لان لازم تعملي اشعة ايكو على القلب، عشان هم اغلبهم بيبقى عندهم ثقب في القلب وعندهم مشاكل في القلب. وخلي بالك في اغلبهم ثقب القلب بيتقفل لوحده، وفي اطفال تاني بيبقى عندهم اكتر من ثقب على القلب. كمان بيبقى عندهم تضخم في الكبد والطحال. فانت لازم برضو تروحي للدكتور تعملي الاشعاعات اللازمه والسونار عشان تعرفي ان كان الكبد متضخم او في اي مشكله. كمان لازم تكتشفي على نسبه الكالسيوم في جسمه، لان بيبقى اغلبهم عندهم هشاشه عظام، ولازم تهتمي جدا بالعلاج الطبيعي عشان يمشي في ميعاده ويبدا تقوي عضلات رجله وقدرته على المشي وتحسينها. كمان لازم تتابعي التسنين والاسنان بتاعته وانتظامها، وكمان تتابعي النظر، لان برضو بيبقى ساعات عندهم ضعف نظر او بيبقى عندهم حور او حول. يا اما بنلاحظ ان عنده حور اللي هي عين واحده بتلاقيها راحت في اتجاه او عين التانية راحت لاتجاه، او بيكون عندهم حول. لازم كمان تتابعي وتجيبي اخصائي تخاطب عشان لو حصل تاخر في الكلام. وكمان بيبقى عندهم تشوه في اصدار بعض الاصوات والحروف، فانت هتحتاجي الاخصائي تخاطب. خلي بالك انت هتعملي كل العلاج المكثف ده في الاول، وبعد كده بتوصلي لمرحله مرضيه جدا جدا وفعلا هترتاحي. بزعل جدا لما بلاقي اطفال بيبقى عندها 15 سنه و14 سنه ولسه بيلبس بامبرز او لسه ما اتكلمش او عنده مشاكل في اسنانه او في عظامه او ما بيمشيش كويس. كلما ابتدينا بدري في العلاج او
تدخلنا مبكرا، وهو ده الهدف اللي أنا بقول عليه أهمية التدخل المبكر. عشان كده أنا بوعيكي في القناة هنا وبعرفك العلامات والأسباب عشان أنت تكتشفي مبكرا، لأن التدخل المبكر يعني له أهمية رائعة في العلاج. كلما تدخلنا مبكرا كلما كان العلاج أسهل وأسرع، وبنوصل لمستويات عالية جدا وجميلة جدا. أتمنى أكون فدتك في فيديو النهاردة. اعملي اشتراك في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتي بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.